ملي عرفت صاحبتي كتوحم على بركوكش، نضت كنجري، شريت القوام، شريت الكرافس، القزبر، المعدنوس، فزقت الحمص، العطريه، كلشي، ونضت نجري كنوجد لها بركوكش هكذا، منها نفرحها وهي وحيده مسكينه، ما عندهاش عائلتها حداها، هي وحدانية هنايا، غير هي والزوج ديالها ووليداتها. منها نفرحها ومنها ندي معاها لاجر. ووجدت واحد بركوكش ما تقنعوش منه، وفي الاخر درتها لها مفاجاة يا البنات، وطيبته على حقه وطريقه بركوكش بمعنى الكلمة يا البنات. انا ما بغيتش نطول عليكم وتتبعوا معايا دوك المراحل، كيفاش قطعت المطيشه وكيفاش طيبت وكيفاش شنو درت. المهم طيبته، انا حطيته دابا فاش عيطت لها، وانا نحطه في القصريه باش تاكل معانا. ايوا هو البركوكش ديالنا وجد، وهانتوما تشوفوا درت معاه الطريفات ديال اللحم، قطعتهم طريفات صغارين، ودرت معاه الحمص، ودرت معاه شوية ديال العدس، ما كثرتش، درت معاه غير شوية. بركوكش البنات ديال اليد هذا، ماشي بركوكش ديال الشركة، ديال اليد البنات. هاد بركوكش مشيت وصيت واحد السيدة، قلت لها خصك تفتلي لي بركوكش، توجدي لي بركوكش، قالت لي شحال ما بغيتي، هي كتوجد بركوكش، السلعة من عندها حنا كنخلصوها وصافي كناخذوه. المهم وجدت لي بركوكش وشريتو عليها، هما كيفتلوه وكيفوروه فورة وحده وكيديروه يبس، كيديروه يبس في الظل صافي، وكيوجدوا كيبيعوه. وهاد بركوكش ديال اليد البنات راه ما كيتحلش، كيبقى هكذاك مجموع، وسبحان الله فيه واحد البنه زوينة، هو لذيذ على بركوكش الاخر، لذيذ البنات. وكتكون فيه الحبة غليظة ومتساويين، الحبة ديالو غليظة وكيكونوا متساويين وما كيتحلش، كيبقى هو البنات، وكيطيب فيه الساع، ما كيتعطلش في الطياب، غير هو القوام ديالو كطيبي في الكوكوطو، كتسدي عليه على حسب باش يطيب داك شوية د العدس، داك الحمص، اللحم، الكرافس ضروري البنات يكونوا في بركوكش، الكرافس ضروري، المعدنوس، القزبر والعطريه، الزيت، الملحة، هادو كاملين راه المطيشه البنات، والبصله حبه صغيرة، لانه كما تعرفوا راه الحريره وبركوكش وهاد المسائل ما كيبغوش تكون البصله كبيرة، حبه غير صغيرة صافي. راه فاش طابو سديت عليهم كوكوط، وطابو صفر عليهم كوكوط مزيان، فاش طابو حليت الكوكوط ورميت بركوكش البنات، زدت عليهم زعما بركوكش صافي، بقيت كنحرك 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 البنات، زدت له واحد الكنوره بطبيعة الحال، زدت له واحد معلقه ديال المطيشه د الحك بطبيعة الحال، هادو راه ضروري نزيدوهم، راه واخا ديري اللحم واخا، المهم ضروري تزيدي واحد الحبة د الكنور وتزيدي واحد المعلقة د المطيشه د الحك. ايوا صافي البنات بقيت كنحرك حتى وجد البنات، وهو بركوكش ديالنا البنات هما كيف ما كتشوفوا معايا وجد، والله القسم يا البنات الا بنين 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 ما تشبعوش منه. حطيت هاد القصريه هادي كليناها كاملة، وزدت عاوتاني حطيت واحد القصعه اخرى، حنا كنقولوا القصعه، كل واحد شنو كيسميها. شوفوا غير المنظر ديالو البنات يحمق يهبل، شفتوا البنات غير المنظر ديالو يهبل. المهم اللي كانت باغية، اللي مثلا ما كتعرفش توجد البركوكش على هاد الطريقة هادي، تخلي لي في الكومونتيرات البنات وانا ندير معكم الطريقة من الاول حتى الاخر، واخا راني شارحتها لكم هنايا في الفيديو كيفاش ديروا توجدوه. المهم اللي بغاتني نشارك معها هاد الطريقة نشاركها معكم البنات. المهم اللي تفرجت البنات لهذا الفيديو وصلت حتى لهذا المقطع، تكتب في الكومونتيرات اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صافي البنات اللي صلت على النبي نعرفها بانها وصلت حتى هذا المقطع هذا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. واللي ما حاملاش الله يفرحها، واللي عندها الذرية الله يصلحها لها البنات، وبالتوفيق.